أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا. قولوا آمنا. آمنا بالله. آمنا بالله. آمنا بالله. آمنا بالله. وما أنزل إلينا. وما أنزل إلينا. وما أنزل إلى إبراهيم. إلى إبراهيم. وإسماعيل وإسحاق ويعقوب. وإسماعيل وإسحاق ويعقوب. والأسباط وما أوتي موسى. وعيسى. وما أوتي النبيون من ربهم. وما أوتي النبيون من ربهم. النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم. لا نفرق بين أحد منهم. لا نفرق بين أحد منهم. ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. فإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله. وهو السميع العليم. صبغة الله. ومن أحسن من الله صبغة. ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا
أتحاجوننا قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم وهو ربنا وربكم وهو ربنا وربكم وهو ربنا وربكم ربنا وربكم ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون له مخلصون له مخلصون له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا كثيرا في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.